اللهم العلي العظيم. يا رب يا رب وسع علينا يا أولاد، يا رب إنك حفظك يا إله، إنك حفظك يا كريم، إنك حفظك يا سيد. وترزقه العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة يا الله. وأسألك أن تغفر لي الشيخ والحكومة ولوالدي ولكل الأوصال. عفو كريم تحب العفو فاعف عني، اللهم انك عفو كريم تحب العفو. الصالحات الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله والثناء عليه. اللهم تبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحولك وقوتك فلا تكلني الى نفسي طرفة عين ولا اقل اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم باعد بيني وبين خطاياي بما بعثت من اللهم تقبل مني. اللهم شو السبيل وسلم من الحافظ والاسعاد وكرمك يا ارحم الراحمين.